الوش التاني، الوش التاني، الوش التاني. نوجه عناية سيادة المشاهد عشان انبساطك هنفضل نجاهد، هنضحك نهيص كلام مش مسايس، بلاها المناكفة ولا نقعد نناهد. ما تتعبش نفسك في فهم الأمور، مفيش حاجة أصلا ما بين السطور. لعبتوا في عقولنا لعبنا فقولنا، لا نوجع دماغنا ولا نحلف بطول. الوش التاني، الوش التاني، الوش التاني. نوجه عناية ولاد اللذينة، يا ما تعبنا ياما ويا ما اتأذينا، فقلنا نضحك معانا الغلابة وبلاش الكآبة يا ابن الحزين. نوجه عناية السادة الضيوف، تعالى ودقق وبحرق وشوف، ولو شفت نفسك بليز خدها عادي، ده مجرد تشابه بفعل الظروف. الوش التاني، الوش التاني، الوش التاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وحضراتكم طيبين. إلى حضراتكم الحلقة الأولى من برنامجكم الوش التاني. الوش التاني، الوش التاني. الحب الأول متقدر ومفاجئ وغشيم وعنيد، ولا ذوق ولا خشة ولا بيقدر ولا ياخد قبلها مواعيد. ما بيعملش حساب لمشاكلك، ما بيعملش حساب للسن، لو شايب هيصغر شكلك، لو عيل راح تبقى مسن. من قبل ما شنبك ما ينبت والبعد ما شنبك ما يشيب، هتقوله لا سيبك مني، هيقولك طب سيب وانا سيب. الحب الاول زي القطر بيدوس وتقوله كمان دوسني، لو زي زينات صدق بتبقى في عيونك انت سعاد حسني. الحب الأول يا محمود هو أول اختبار لإنسانيتك، وهل هتتصرف وفقا لمعايير أخلاقية وإنسانية ولا هتنحرف عن المسار. يعني أنا لا أتصور إن واحد بيقول إنه بيحب وهو في نفس الوقت بيمارس نوع من التسلط أو القهر على اللي بيحبها. لا بديل عن التوافق والحوار الجاد يا محمود. الحب الأول هو إحساس طبيعي عند الفتيان والفتيات والشبان والشابات. علشان كده لازم نمنع الاختلاط من أول KG1، ونفصل التلاميذ عن التلميذات، ويا ريت كمان نفصل التلاميذ عن المدرسات. حب أول إيه وبتاع إيه؟ ما عنديش الكلام ده. أنا زمان وأنا صغير يعني قبل الهداية اللهم لك الحمد، اللهم انت كريم عفو تحب العفو فاعف عنا، كنت خاربها. ايوه لازم بقول لك كده، كل اللي تعدي من قصادي حب اول، مش واحده، كونتينر حب اول، بقولها بملي فيها اهو، كنت خاربها. الحب الاول هو المشاعر والاسواق، شيء عامل زي الشمس لما بتسقط. الحب الاول بيخليك تشوف الحياة غير ما كل الناس بتشوفها، لكن بتقابل مشكلة منتشرة جدا، انك تبقى في سن معين 12 13 وهي كمان يبقى عندها 12 13، بعد كام شهر تكبر هي وتبقى آنسة وانت لسه عيل زي ما انت، شعور سخيف وجارح.
لا تسألني أسئلة كهذه. الله، طب ليه بس كده؟ لا أجيب. لماذا؟ لا أحب مثل هذه الأسئلة الأنجل صحيح توراتية، وأتحداك أن تفهم ما قلت. مش فاهم طبعا، بس انا بقصد مشاعر بريئة. بريئة؟ يا أخي اتق الله. يعني حضرتك لو عندك ابن صغير ولقيته كده سرحان وهيمان وشكله بيحب، أقسم بالله لي حذاء ألبسه. حب خليك إنسان شفاف يا محمود وراقي. مثلا ما يصحش إنك تكون قاعد مع اللي بتحبها وهي بتكلمك عن السماء والبحر والسحاب تقول أنت عامل لها. ما يصحش. الرومانسية تتآكل يا محمود. كل حب حقيقي وصادق وعني تقدر تسميه الحب الأول، فربما يمر الإنسان بتجربة يتصور أنه الحب الأول، ثم يكتشف أنه كان وهما، ثم يدق قلبه مرة أخرى بشكل أعمق وأقوى فيسمي الحب الجديد حب أول. ففي كل الأحوال القلب هو الحكم، والحكم اللي يغلط لازم يتعاقب، وأنا بقولها الحكم لازم يتعاقب، وسأقف لكل الحكام بمرصاد. واللي ما تعبرنيش ولا تنفض لي في داية على طول اقعد اتحركن واتفركن، لا يمكن. في مفيش ان شاء الله عنه مفيش. زي بقول لك كده، مش معنى كده انهم كانوا بينفضوا لي، لا، هي واحده بس اللي كانت مستعصيه عليا، يمين شمال ولا لاوة ولا كأني موجود. كانت تبرك الخلاق فيما خلق، الخالق الناطق إلهام شهيد. بس ايه ولا يفرق معايا، وحق لا اله الا هو. اللي ما تعبرنيش ما عبرهاش، بقول لك كده. شوف، الحب الأول هو خطوة البداية على طريق تعلم الدبلوماسية. مثلا في الخروجات بتكون الفتاة عادة عندها قدرة على المشي تفوق قدرة الشباب، فبالتالي تاخده من روض الفرج للمعادي سيرا على الأقدام، وخلال الرحلة بتستهلك حلبسة كتير جدا، ده غير الذرة والترمس والبطاطا. لازم الشباب يتماسك ولا يتململ ولا يظهر سوى السعادة والانسجام، ولما يروح يبقى يدهن هيموكلار على ركبته. طبعا هتحاول انت كمان تثبت انك بقيت راجل، فتفضل انت قدام المرايه ماسك مكنه الحلاقه بتاعت ابوك وتلعب في سنبك علشان يطلع ويتقل، وتقعد كل شويه تلعب عقله عشان تطول، وتقيس نفسك على باب الاوضه وتعلق بالقلم الرصاص انت وصلت لغايه فين. صحيح قصه الحب مش بتكمل وممكن تخسرها لانها ممكن تتجوز قبلك، لكن مؤكد انك بتكسب طول وسنه بقد الدنيا. أنا سعيد إنك سألتني السؤال ده. شوف، هو الإنسان لا شك وأن لديه مشاعر وعاطفة قد تميل هنا أو هناك في ظروف ما أو توقيت معين، وإن كان كذلك فلا بد أن يتخذ موقفا واضحا، يا إما يا إما لا. فلو كان هكذا فلا معنى إطلاقا لغير ذلك مطلقا، قولا واحدا حتى يدرك اللحظة الفارقة. أنا مش فاهم حاجة بصراحة. دي مشكلتك أنت بقى. كل مد إيدك. بالنسبة لي طبعا حبيت زي كل الناس، وكنت دايما انتظر منها انها تاخد المبادرة
وتدعوني اني اتكلم معاها، لاني ما بحبش افرض نفسي. وبالفعل هي قامت بالمبادره وبعتت لي جواب، رديت عليه بجواب اصغر منه، اقل من 140 حرف، وده اسلوبي من زمان قبل التويتر يا محمود. وقلت لها ايه في الجواب؟ قلت لها كنت اود ان اشارك في قصه حب بها الحد الادنى من التوافق، ولكن قطار الامتحانات قد انطلق. المذاكره اولا. واللي يغيظك ان كنت عارفها كويس وعارف بتتكلم مع مين وبتخرج مع مين وبتطلع السطح مع مين، وتبص على مناظرهم تفهم على طول. شويه وسخات بقولها بمالي فيها اهو، شويه وسخات يبقى عين عليك تمسكهم وتربطهم في اول عمود. ذكريات بقى وتوبنا الى الله، اللهم تقبل وتجاوز عن سيئات اعمالنا. شوف شويه وسخات. بما ان الحب الاعنف والاقوى والاشرس والاجمد على الاطلاق نسميه الحب الاول، فانا اقر واعترف وانا في كامل قواي العقليه ان حبي الاول هو سياده الرئيس محمد مرسي. ناري نارين، ناري نارين، ناري من جماله، ناري نارين، قلبي ايه جرى. عايز اقول لك ان اصدق حب هو الحب الاول. ليه؟ لانه بيمس وجدان الانسان من جواه، في القلب وفي الروح وفي العقل وفي ايه، في البتاع، فين؟ تعالى وانا اقول لك فين. الوش التاني، الوش التاني، الوش التاني، الوش التاني. نوجه عناية سيادة المشاهد عشان انبساطك هنفضل نجاهد، هنضحك نهيص كلام مش مسايس، بلا المناكفة ولا نقعد نناهد. ما تتعبش نفسك في فهم الأمور، مفيش حاجة أصلا ما بين السطور. لعبتوا في عقولنا، لعبنا فقولنا، لا نوجع دماغنا ولا نحلف بطول. الوش التاني، الوش التاني، الوش التاني. نوجه عناية ولاد الذين ياما تعبنا ياما وياما اتأذينا، فقلنا نضحك معانا الغلابة وبلاش الكآبة يا ابن الحزين. نوجه عناية السادة الضيوف، تعالى ودقق وبحرق وشوف، ولو شفت نفسك بليز خدها عادي، ده مجرد تشابه بفعل الظروف. الوش التاني، الوش التاني.